form تبعي. لحتى اعرض ال variable form فبقول له echo form، وبنحاول نشوف مع بعض النتيجة عن هذا الشيء اللي عملناه. فمثل ما لنا شايفين عرض لي اسماء اصدقائي ضمن هالليستة هاي. ولنفرض هلا سعيد صالح بيحسن يكتب message يقول hi my name سعيد، بس لسه ما عملنا الخطوة الثانية اللي بدها تستقبل. قال لي not found. ف منيح اللي جربت هالتجربة انا هي لحتى اشوف ال action. write underscore message، نسيت اكتب هون .php اللي هو اسم ال file تبعنا هون write message.php. طيب هلا الخطوة الثانية تبعنا هي انه نستقبل هالمعلومات هي ونوضعها بال database. فراح استعير انا الكود تبع ال connection من هون، control C، بوضعه هون مشان ما ارجع اكتبه مرة تانية. وال query تبعي رح تكون كالتالي. Insert into messages، واكتب اسماء العواميد اللي رح تستقبل المعلومات اللي هو message FID value values. وهون بقى رح نتذكر مع بعض انه رح يكون عندنا post underscore post message، وما ننسى نوضعها ضمن single quote لأنها هي string. وبنشوف مع بعض مين هي هي ال message اللي نحن عملناها مع بعض هون قبل ال loop، بعد ال loop عفوا. كان هو ال text area، سميناه message اذا بتتذكروا مع بعض. فهاد هاي المعلومات رح تنوضع هون، والمعلومة الثانية اللي هي رح تكون post friends. اللي هي راح تكون friend ال ID تبع صديقنا. فعلى حسب الصديق اللي بنختاره فبتكون ال ID تبعه هي اللي راح تنوضع بهالمكان هذا. اعمل ال result تبعي. وراح تكون بتساوي mysql underscore query، وال query تبعي جاهزة اللي هي query، وال connection اللي هي con. طيب هلا راح اقول له if result إذا تحققت ال result، إذا تحققت العملية هاي أعطيني ال link لأني أرجع ل retrieve underscore name.php. فراح أقول له echo a href يساوي retrieve underscore name.php. وراح اقول له هون back، وراح سكر ال a تبعي. وهذا هو الكود تبعي كلياته. بعمل save وبشوف مع بعضنا النتيجة. سعيد صالح رح يبعت message هلا اللي هي hi my name is سعيد. نبعت هال message هاي، مثل ما بنلاقي انه اعطانا ال link لحتى نرجع نعمل back. سعيد صالح راح يكتب message تاني، راح يقول thank you very much، ويبعث هالرسالة هي. رح يتم بعث هالرسالة. فسعيد صالح صار بعت اثنين messages. أصيلة مالح رح تبعت هلا message ورح تقول hi my name is أصيلة، وتبعت ال message تبعها. تم بعث ال message. وفينا نبعت message قد ما بدنا، كل أصدقائنا بتحسن تختار اسمها وتبعت ال message تبعها. حتى نتأكد إنه ال messages انبعثت وكل شي تمام، رح نعمل عملية select بسيطة هون، رح نقول له use free for Arab، وراح اقول له select all from messages، ونشوف انه ال messages انبعتت. Hi my name is سعيد، ومثل ما لنا شايفين ال ID تبعه 3، thank you very much وال ID 3، hi my name is أصيلة. هذا كل شيء رح نعمله بهال exercise. بال exercise الثاني رح نستخرج هالمعلومات من ال data.